النيل ليس مجرد نهر يروي أرض مصر، بل هو مؤرخ بارع يروي قصة نشأة الحضارة على ضفتيه. واليوم نبحر مع النيل إلى جنوب مصر، الزرقة الزاهية لمياه النهر، واللون الأصفر الذهبي لرمال الصحراء، واللون الأخضر بدرجاته المتناغمة لنباتات وأشجار النيل، واللون الأبيض لأشرعة المراكب التي تطوي صفحة النهر. كلها عوامل تضافرت لتقدم لنا مشهداً من مشاهد الحلم، وتأبى الطبيعة إلا أن تزيدنا إبهاراً وتكمل لنا اللوحة الربانية بألوان الطيور وأصواتها التي تجمل وتكمل المشهد. ذلك الجمال الفريد المختبئ وسط جرانيت الشلال الأول. محمية جزيرتي سلوجة وغزال، أصغر المحميات الطبيعية في مصر، فعلى الرغم من أن مساحة كلتا الجزيرتين لا يتعديان كيلومتر المربع الواحد، إلا أن بهما العديد والعديد من المقومات البيئية التي تجعل المحمية بحق واحدة من أجمل بقاع الأرض. بداية يحدثنا المهندس حسني عصران عن المحميات الطبيعية في مصر، وعن أهمية محمية سلوجة وغزال وسبب تسميتهما. يمكن عدد المحميات الطبيعية في مصر 30 محمية. إن شاء الله طبعا في استراتيجية قومية للنهوض بالمحميات وزيادة عدد المحميات على مستوى مصر من 30 محمية ل 40 محمية. طبعا المساحة بتاعت المحميات الطبيعية حاليا تمثل 14%. المخطط ليها إن شاء الله في مستقبلا تمثل 17% من المساحة الكلية بتاعت مصر. طبعا أنواع المحميات الموجودة في مصر محميات كتير خالص. في محميات صحراوية ما طبعا يكسوها الجانب الصحراوي أكتر ما هو جانب بحري، وفي محميات بحرية خاصة بالبحار زي مثلا محمية البحر الأحمر ومحمية راس محمد، ودي من أشهر المحميات على مستوى مصر ومن أوائل المحميات الموجودة في مصر وعلينا سنة 81. في محميات ذات طابع أثري زي مثلا محمية سانت كاترين، ومحمية في محميات تانية جيولوجية زي محمية الدبابية في محافظة الأقصر. طبعا بالنسبة اللي احنا هنا في أسوان زي ما انت اتكلمت حضرتك، قلنا أسوان طبعا مميزة بالمحميات الطبيعية. في محميتين عندنا هنا في أسوان، محمية سلوجة وغزال اللي احنا فيها حاليا، ومحمية وادي العلاية طبعا دي معروفة في الصحراء الشرقية. محمية سلوجة وغزال طبعا يمكن المسمى بتاعها اسم مختلف شوية أو اسم غريب شوية. معنى سلوجة السيلوجي، دي كلمة نوبية قديمة عبارة عن مقطعين، اسي معناها مية ولوجي معناها دوشة. طبعا المسمى ده بالنوبية القديمة، وانحرفت طبعا الكلمة من السيلوجي لسلوجة. طبعا بالنسبة للمحمية سلوجة وغزال تعتبر مسار مهم جدا بالنسبة للطيور المهاجرة. معروف في 3 مسارات هجرة من الطيور في مصر، الصحراء الغربية والصحراء الشرقية ونهر النيل. يمكن احنا عشان جزر في نهر النيل
الطيور طبعا بتفضل البقاء في جزر المحمية لفترات طويلة في أثناء فترة الهجرة. طبعا ده بخلاف طبعا في حوالي 140 نوع من النباتات الموجودة هنا في المحمية، من أشهرها من 5 أنواع من أنواع الصمت. بعض من أنواع الصمت طبعا ليها فوائد طبية كبيرة، زي استخدامها في علاج أمراض كتير زي السكر والثعلبة، وفي نباتات كتير جدا أثرية زي نبات الحنة منتشر عندنا في المحمية. طبعا يمكن احنا البرامج بتاعت الشغل بتاعت المحمية عد متنوعة خالص، من أشهرها برنامج توعية البيئة لطلاب المدارس والجامعات. بنحاول نوعي الجيل الناشئ ايه أهمية المحميات وايه أنواع المحميات الموجودة في مصر. ومن الآن احجز لخيالك مكان، فالنيل ما زال يروي.